لا ضايج. ضايج من هاي الدنيا التعبانة وما تسوى فلس ونص. ليش حبيبي؟ معود مطلوب 5 اوراق وما حد يعطيني. ليش ما يعطيك؟ خلال يومين اذا ما انطيتهم راح يشتكون علي ويذبوني السجن. زين انا شكو موجود؟ حسوني كفو بس خاف زحمة حسوني. تفضل حبيبي. دلل. رحم الله والديك، انا ما اعرف شلون اشكرك حسوني. حبيبي تدلل. يعني هذا موقفك انا ما انساه. انت اخوي. بس يعني ترضى اخوك يفوز السجن من هنا للعيد اللي يطلع؟ لا حبيبي. وكفاله؟ لا حبيبي انت. يعني والله ما اعرف شلون اشكرك. حبيبي. ابو علاوي شلونك؟ شلون الصحة حبيبي؟ شلونك زين؟ اقول لك صار شهر ماكو، لا تسأل لا تخابر لا تقول صديقي. لا خوي، وداعتك مو على الفلوس، وداعتك مو على الفلوس. هاي شبيك حسوني؟ والله عيب عليك، والله مو على الفلوس. سده بوجهي حسوني؟ والله ما توقعتها منك. اللي خابر ابو علاوي اخوي، شوفه وين ما وين. الو ابو علاوي شلونك؟ شلون صحة خوي؟ شلون حسوني؟ تطردني؟ لا ما اتوقع منك والله. عمي اذا انا غلطان بحقك هسه انت وين؟ بالبيت اجيك اعتذر لك والله. شلون؟ فرنسا؟ شو وقت ترجع؟ ما ترجع؟ غطيتني؟ لا ابو علاوي مع كل الاسف عليك ما توقعتك هيك. عبالي اخويا. الله كريم. الله كريم. عدوي من صديقه هسه بين زين، ما اريد الرخيص العافني بحته، عطش وانطيته دمي وما نفع وياه، ولا اتذكراني بيوم زعلته. مو صاحب الصاحب لا، طلع مخشوش، كل الزين عرفه هواي جربته، درت وجهي طعني بظهري 6 مرات، ودرت وجهي عليها وتعرف ايش قلت له؟ يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي، كلك وفا ظنيتك انت البعت، انت البعت، انت البعت واني بروح شميتك يا صاحبي يا صاحبي، يا حزام ظهري يا وفي، صوبتني وما خطاني شانك، شنت من تبرد اشك ذاب عليك، واقص مني دوا طول ردانك. يا صاحبي يا حزام ظهري.